متبعين ديالي العزاز على قلبي، من نهار اللي التراويح ما خرجنا نصلي التراويح كندخل ما كنخرجش، ودابا قلت راه نخرج ونشوف الدنيا شنو فيها. ومعي اختي قلت راه لا حول ولا قوة الا بالله. متبعين ديالي العزاز على قلبي، شوفوا الجو كي داير مزيون صراحة الله. غنمشيو لواحد البلاصة كيديروا كيعدلوا فيها البنيتات، كيتفرجوا وداك الشيء كيلبسوا فيها البنيتات، غنشوفوهم ان شاء الله يا ربي. من نهار اللي هذه دابا شهر ان شاء الله يا ربي، الله يدخلوا علينا يخرجوا علينا بالهنا والصحة والعافية. كنصلي التراويح كندخل مع الوالدة ديالي معاي، ما كندخل ما كنخرجش مورا التراويح كنخرجش. ودابا هاد النهار خرجت باش نشوف شنو كاين، كيلبسوا البنيتات وكاين هذا، نمشي نشوف. يلا تبارك الله الاجواء زوينة كتحمق. الاجواء فنه، شي كيحمق صراحة الله. بنيتات وماشي كما العادة، داري كيكون كثار. متبعين ديالي الاجواء ديال رمضان وديال العيد، شوفوا التوابات كيحمقوا صراحة الله، زوينين تبارك الله. شوفوا على التوابات، اللي بغى يجي مرحبا به، داكشي كيحمق صراحة الله. نشوفوا الاجواء ديال العيد عندنا. هذا تويبات روميين، هادو بشحال الميتر هادو؟ ها؟ لا غلا عليك يا مسكين. متبعين ديالي العزاز على قلبي، واحد الحانوت ديال التوابات كيحمق ولا غلا عليك يا مسكين. شوفوا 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 هذا كيحمق، هذا وهذا بشحال؟ 600. ها؟ تا هو 30 درهم. ويلي كيحمق كيحمق والله العظيم. شوفوا التوابات 30 درهم المتر. المحطة ديال 25، الشارع ديال الذهيبيه، طلعوا من تما. ما شاء الله عنده داك الشيء كيحمق. شوفوا كاينه لاله داك الشيء غزال الصراحة الله. تويبات فنين، هذا ما نخرجوا. السلام عليكم. كي داير؟ لاباس عليك؟ كاين شي توابات، كاين شي عشور. قال لكم اللي تبعتوا العشور ديال جوهره. ها؟ انت تفصيلات جوهره. شكرا لله خاطيك وبارك الله فيك، والعواشر مبروكه بالصحة والهناء وباش تمنيتي ان شاء الله يا ربي. دابا هذه عندك هنا الثليجه. كاينه الثليجه. تبارك الله وجوهره. يا كلشي كاين، جوهرات ثليجه. وشنو هذه دابا المخططة هذه؟ هذا الكريب. كريب مخطط. Deux pièces. دابا خرج هذا عواد. هذه الدرب اللبسه. اييه تحت. ما شاء الله. اي جيجو كيحمقوا. وهذيك راها هذه جوهره حتى هي جديدة. ما شاء الله. حرير. بالحرير. ودابا هذه شحال درت التفصيله ديالها؟ هذه 4000 ريال. شحال فيها هذا المتر؟ 3 متر. مخيرة والله العظيم. وهذه هاد الجوهرة شنو سميتها هذه؟ مبره، جوهره مبره. جوهره مبره. متبعين ديالي انا كما كنت في الدار نغسل المواعين. كنت في الدار نغسل المواعين وخرجت بكل شيء ديالي مخربقه وهكاك مزيونه ما شاء الله. والله العظيم ماشي الخطة الانساني. ايه هذيك بزاف كما خرج هو هذا. هذه جوهره مبره. ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. انا دابا الثليجه دابا هاد الجوهرة ما نفهمش فيها. كاينين نسمع بزاف فيها بزاف الماركات. سبحان الله فيها بزاف. فنه هذيك. وهادو تا هما هادو التفصيلات. هذوك الخيط ديال الصيف. هذه انا حمقتني، هذه جيبيها جليلبه. جليبه كسيوه. ان شاء الله دابا نجي ناخذ عندك. الله. هذا تبارك الله. المتابعين ديالي العزاز على قلبي، والله الا التب مناسب. وحنا بوخت تصورت في الحانوت التحتاني وقالوا لي فين ديك مول التواب، والله العظيم الا جاو الناس من حي طارق. لا عندكم الدو، اقسم بالله الا الناس جاو من حي طارق، جاو داو التواب. كداو ديك المبرة في الخضار وفي هذا. ملي كنت أيوب. مع ايوب، وجات المراة جاو عندي وهودونا عدتلهم وقالت لي راه حنا خدينا. والله الا وجاو للحانوت خداو الزيتون. تبارك الله، شوفوا تبارك الله كل شيء كاين ما شاء الله تبارك الله. وهذيك راها شنو هذيك؟ هذيك راها من ديك الصفراء وهذا. جوهره حتى هي مزوقه. جوهره. تبارك الله ما شاء الله. الله يسخر لك اخاي والله يجيب التيسير. تبارك الله ما شاء الله. شكرا، الله يحفظك. شكرا شكرا شكرا. شنو يجبد في الوريه؟ جبد هذيك جوهره ولا جبد هذيك. يلا سير ما يتطلق ولا لا. صافي راه طلق. متابعين ديالي العزاز على قلبي، شوفوا هذه شحال فيها هذا المتر دابا؟ 2.5. هذه فيها 2.5. ها انت لا غلا عليك يا مسكين، 2.5 كتحمق. جليل قميص اي سوا. حاجة. ها هذه 30 درهم ها المتر ياك. 30 درهم المتر، فيها 2.5. ها انت بحال هذه ها كلها مزيونين. ها كاين هادو وصالحين كسيوات روميين. هذه بعدا صالحه كسوه رومية. هذه رومية صالحه كسيوه رومية 100%. ها تجيك كتحمق. ها التويبات كيحمقوا. شوفوا ها انتم شوفوا. وكاين هذه جوهره ياك، جوهره هذه. اييه جوهره. جوهره تبارك الله غزاله. بشحال هذه المتر؟ هذيك دايرة 50 درهم المتر. 50 درهم. انتم شوفوا باش تبان. شوفوا تبارك الله. جوهره نازله. كتحمق كتحمق كتحمق. اللي ما بغيتش هذه جوهره. هذاك فاندي حرير. حرير. كيحمق. شنو يصلح به دابا هذا؟ هذاك القميص. قمايص. جلال. ها؟ جلابه ولا قميص اللي درت. فني الصراحة. حرير هذا. هادو كيجوا بهم داك الفوقاني بحال تليشه. هذيك تليشه. تليجه هذه عندها التحتاني والفوقاني. الفوقاني كيجي محلول. كيجي كيحمق هذا. هذه بشحال دابا تبقى؟ هذيك ب 3600، 3 متر. 3 متر. كلشي لا. ياك. المتابعين ديالي سمعوها انت 3600. لا غلا عليك يا مسكين. مرحبا بكم. والله العظيم مرحبا والف مرحبا. مرحبا بكم. راني انا غاشاركه مع هذا ولد الحادث. شاركه معاه. وتبارك الله كل شيء كاين. ها مرحبا بكم. كل شيء مزيون صراحة الله. مرحبا مرحبا. ندير معكم مزيان هذا النهار انا. مرحبا بكم. هاك. خليها يدي، خليها يدي حتى نخرج. اييه. صافي. انا كيحمقوني هاد الشريبلات، حمقوني المتبعين ديالي العزاز. كلشي كاين تبارك الله. جينا عند مول الشرابل، مول شريت الصابون اختي، كلشي تبارك الله مزيون. شكرا. بالصحة والراحة. شرينا صابو، شريت الصابو اختي مزيون. داكشي مزيون الصراحة الله. الجو ديال العواشر كيحمق. هاد الصنيدلات مزيونين كيعجبوني هادو. هادو شحال يديروا ولدي؟ هادو فنين هادو. متابعين ديالي العزاز على قلبي، جيت خديت ارا انت شنو خديت؟ ارا خديت الشال الوالدة ديالي وخديت الصابون لختي. والله الا وخديت الشال الوالدة ديالي والصابون لختي، وانا عاوزه ندي شي تفيتفات ليلي عاود انايا. متابعين ديالي هاد الوليدات غندخل عندهم والله العظيم لا ربي شهد عليا. الا كنحسبو بحال ولدي والله العظيم، ومي ما نجبروش كنقلب عليه، نقول لصاحبو فين هو فين هو فين هو. والله الا عندهم كلشي تبارك الله، عندهم الدرور، عندهم كلشي تبارك الله. تا هما هنا في محطة 25 شارع الذهبية ياك يقولوا له ولا شنو؟ شارع النار. والدرور، الدرور علاش ما قلبت، الدرور علاش ما قلبت كاين. واخا نمشي للطلعه ولا نمشي للمدينة ولا نمشي لاي بلاصة ما غتلقاش الدرور بحال اللي هنايا. اي درور، اي درور، ها انتو شوفوا، ها اي درور غتجبرهم.